السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن۔ ویورس، آج جس صورت کی میں تلاوت کرنے جا رہی ہوں وہ صورت مطففین ہے۔ صورت مطففین قرآن پاک کی 83 صورت ہے۔ اس کی 36 آیات ہے اور یہ مکی صورت ہے۔ ویورس، صورت مطففین کی فضیلت ہے کہ اگر کسی کی کوئی خواہش ہو تو وہ اس صورت کو 3 روز تک 70 مرتبہ پڑھے اور پھر اپنی خواہش کی دعا کرے تو انشاءاللہ تعالی اس کی مراد ضرور پوری ہوگی۔ آئیے اب اس صورت کی تلاوت سماعت فرماتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وإذا کالوهم أو وزنوهم یخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به على كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصاعد الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عين يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رآهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسل عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون۔ صدق اللہ العظیم۔